الماضي الجميل، الحياة القديمة كلها سعادة. وين أيام البساطة والهدوء؟ لابد وأنه قد مر عليك أحد كبار السن وأخذ يحسرك على أنك لم تعش أيامهم. يتغنى بالزمن الماضي: كنا نشتغل بدون شهادات، كنا نتحرك نمشي كثير، ما عندنا سيارات، كنا مشغولين بأنفسنا، لا أخبار تلفزيون ولا جرايد، كنا نشرب من البير موية نظيفة، كل حاجة كانت سهلة، ما نحتاج لا كمبيوتر ولا إنترنت ولا جوال. الله يعينكم على وقتكم هذا، والله يعينكم على الأيام الجاية. سواء كان عندك أمل كبير في المستقبل أو بعض التفاؤل أو بصيص من الأمل، خلاص الشايب قطع جميع سبل الأمل اللي عندك. لكن الحقيقة ليست كذلك. كم من الحروب العالمية كانت في زمانهم، كم من المجاعات التي مرت عليهم، كم من الأمراض التي قضت على الكثير منهم لعدم وجود رعاية صحية أو لأن العلم لم يكتشف العلاج بعد. هل كانوا يعيشون في مستوى الأمان الذي نعيشه الآن؟ هل توجد مدارس ومستشفيات وما يكفي من طعام وماء مثل ما هو موجود الآن؟ تأكد أنك تعيش الآن أفضل، وأنك في نعمة عظيمة، والأمل موجود طالما أنك ما زلت على قيد الحياة. يوسفو أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسف الأنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. الأمل هو المحفز الرئيسي على مر التاريخ، الذي يجعلك تستيقظ من نومك صباحا لتذهب إلى عملك، وهو الذي يجعلك تبتعد عن المخاطر لتحافظ على حياتك، وهو الذي يجعلك تبذل كل جهدك لتعيش حياة سعيدة أنت وعائلتك. الشيء الغريب أن معدل الأمل بدأ ينخفض في السنوات الأخيرة على مستوى العالم، رغم تطور الحياة والاستقرار وانخفاض معدلات الفقر والحروب والعنصرية والجهل. مثال على ذلك أمريكا، رغم تسارع التطور الاقتصادي والتكنولوجي فيها، إلا أن هناك ارتفاع حالات القلق والاكتئاب في آخر 30 عاما. في جامعة كاليفورنيا لوس أنجلوس، عالم المخ والأعصاب أنطونيو داماسيو قام بتحليل حالة خاصة لشخص اسمه أليوت، والذي كان يحمل ورم في دماغه بحجم كرة البسبول، وهذا الورم كان يسبب صداع كبير جدا لأليوت. فقام بعملية لاستئصال هذا الورم، وفعلا استأصلوا هذا الورم. ولكن هناك شيء غريب حدث لإليوت. إليوت أصبح شخص بارد عاطفيا، لا يبالي لأي أمر، لا توجد أي مشاعر عنده لكل من حوله. ذلك الأمر أثر على إليوت بشكل كبير لدرجة أنه فقد أهله وعمله. هنا قاموا أطباء المخ والأعصاب بعمل فحوصات شاملة للمخ، فوجدوا أن إليوت لا يشتكي من أي شيء، وهو شخص طبيعي، لا توجد عنده أي مشكلة صحية. لكن العالم أنطونيو داماسيو عندما جلس مع إليوت وجد أنه يعاني من مشكلة في مشاعره. قام العالم أنطونيو بعرض صور لأطفال موتى بسبب الحروب على إليوت. لم تكن عنده أي ردة فعل اتجاه تلك الصور. بعد هذه الحالة توصلوا علماء المخ والأعصاب إلى أن مخ الإنسان ينقسم إلى قسمين: دماغ مفكر مسؤول عن كل ما يفكر فيه الإنسان وحل المسائل وغير ذلك، ودماغ عاطفي مسؤول عن كل مشاعر الإنسان. وحتى يكون الإنسان ناجح في حياته ويتخذ القرارات الصحيحة دائما، لابد أن يتفاعل الجزءان المفكر والعاطفي معا. لكن ما حصل لإليوت هو انفصال ما بين الجزئين، والذي جعله غير قادر في اتخاذ قرارات سليمة. إن الجزء العاطفي لدماغ الإنسان هو جزء مهم جدا في اتخاذ قراراتك، وليس كما نظن أن المهم هو الجزء المفكر فقط في التحليل وعمليات الاختيار ووضع الخطط وغير ذلك. لابد أن يكون هناك اتصال متناغم بين الجزء المفكر والجزء العاطفي
حتى تتخذ القرارات السليمة. مثال: لو افترضنا أنك مدخن وأردت أن تتوقف عن التدخين، وذلك لأن عقلك المفكر يعي تماما خطورة التدخين وما يسببه من أمراض كثيرة، ومع ذلك تجد أنك تعود مرة أخرى للتدخين ويصعب عليك تركه، وذلك بسبب أن عقلك العاطفي هو الذي يتخذ القرار، لأنه هو الذي يقرر بناء على تحليلاته بأن كثرة التدخين هي المضرة، وأن هناك الكثير من المدخنين الذين لا يشتكون من أي أمراض، ويبدأ عقلك العاطفي بتدوير الحقائق حتى يقنعك. لهذا لابد عند اتخاذك أي قرار أن يتشارك الجزءان العاطفي والمفكر للوصول إلى القرار الصحيح. هناك 4 قوانين طبيعية تحكم حالتنا العاطفية. أولاً، أن لكل فعل ردة فعل. إذا تأخرت يوماً عن عملك وعندما وصلت وجدت المدير في انتظارك وأخذ يوبخك بصوت عال أمام الجميع، فبالرغم من أنك متأكد من أنك مخطئ عندما تأخرت عن عملك، إلا أنك تجد في نفسك روح الانتقام من المدير وتريد أن توبخه كما وبخك. القانون الثاني: قيمتنا الذاتية تساوي المشاعر التي تعرضنا لها خلال حياتنا. فالطفل الذي يتعرض للإهانة والظلم بشكل متكرر ولا يستطيع أن يدافع عن نفسه، فإن ذلك يؤثر عليه حتى عندما يكبر، لأنه سيعتقد أنه يستحق ما يحصل له من إهانة وضرر، وهذا الشعور سوف يكبر معه. القانون الثالث: هويتك سوف تبقى على ما هي عليه إلى أن تتعرض إلى تجربة قوية جديدة تعاكسها. فمثلا هذا الطفل الذي ذكرناه بأنه تأثر من كثرة التوبيخ والإهانة، إذا كبر وتوفق بأن يكون معلم أو مهندس أو طبيب متميز وأصبح مشهور والجميع يثني عليه ويحترمه ويقدره، فهذا سيساعده كثيرا لتخطي ما حصل له عند صغره. القانون الرابع ينص على أن الأشخاص المحيطين بك داخل مجتمعك الصغير الذي تعيشه يميلون إلى أن يكونوا مثلك، فعادة تجد نفسك تميل إلى الأشخاص الذين يشاركوك نفس الأذواق وأيضا يشاركوك الأشياء التي تكرهها. هذه القوانين تحكم مدى تأثير الأمل في حياتنا وتحدد مدى قدرتنا على تغيير أنفسنا. من وجهة نظر الكاتب مارك مانسون، أن سبب ارتفاع حالات القلق والاكتئاب في عصرنا الحالي هي الإعلانات التجارية أو ما يسمى بالابتكار المزيف. وقد كانت سابقا الإعلانات التجارية تركز على وصف فعالية المنتج ومميزاته، ولكن مؤخرا أصبحت تركز على مشاعر الناس وتجعلهم يشعرون بعدم الأمان عند عدم توفر المنتج عندهم. فأصبح الاستهداف من الإعلانات التجارية بعد أن كان يستهدف عقول الناس المنطقية، أصبح يستهدف عقولهم العاطفية. في الدول النامية عندما تريد أن تغير وتطور من وضعها بشكل عام، تعيش في تلك الفترة في ازدهار وتطوير وابتكار حقيقي. عندها تجد المواطن فيها سعيد ومتفائل لقلة نسبة البطالة فيها. ولكن عند وصول تلك الدولة إلى مستوى الدول المتقدمة ويصبح الابتكار فيها مزيف لا معنى له، تبدأ حالات الاكتئاب فيها بالازدياد. مثال ذلك في أمريكا، يعتبر الكثير من الناس عند دخولهم السوبر ماركت أن وجود عدد كبير من أنواع وجبات الإفطار هو نوع من الرفاهية والابتكار، لكن الحقيقة عكس ذلك، لأن وجود تلك الأنواع الكثيرة تجعل الإنسان أكثر حيرة في اختيار المناسب له، فتسلب منه قدرته على الاختيار، مما يسبب له القلق وعدم الارتياح. هناك 3 أنواع من الناس. أولهم الطفل، وهو الشخص الذي لا توجد عنده أي قيم، فقط يبحث عن رغباته بأي طريقة. الثاني هو المراهق، وهو الشخص الذي توجد عنده قيم ولكن يستخدمها من أجل الحصول على رغباته. والشخص الثالث هو البالغ، الذي توجد عنده قيم بدون أن يستخدمها أو ينتظر منها مقابل مادي، وهذا هو الشخص الذي يستحق أن نكون مثله. على مر العصور الدين والإيمان سبب وجود الأمل عند الناس، والذي يجعلهم يعيشوا إلى آخر حياتهم حاملين ذلك الأمل معهم. ولهذا فإن الملحدين هم أكثر الناس كآبة وتعاسة، والذي يجعلهم أكثر الناس انتحارا.
فالحمد لله على نعمة الإسلام الذي أسس فينا القيم والأخلاق، والتي بها نعيش حياتنا حاملين معنا الأمل مهما كانت الظروف، فخالقنا قادر على تغييرها في لمح البصر. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم مما قدم في هذه الحلقة. شاركوها غيركم، ولا تحرمونا من دعمكم والاشتراك بالقناة لتعطونا الأمل ونستمر فيما نقدم في هذه القناة. شكرا جزيلا لكم، في أمان الله. Yo, Animation.